سلام البنات، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. ان شاء الله كل العائلة تاعكم راهي بخير. ان شاء الله راكم تجوزوا يعني عطله يعني ولا في الاحلام كما نقولوا. ان شاء الله راكم تجوزوا des bonnes vacances entre famille. Voilà، وما تنساوش تصلوا على رسول الامة عليه الف صلاة وسلام، سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. Voilà، المهم كما راكم تشوفوا جبت لكم لوبيا صفصاص. Donc ما على باليش كل ولاية كل واحد كيفاش يقولوا لي، est-ce que تقولوا لها هكذا ولا عندها اسم اخر. Voilà، جبتها congelée كما راكم تشوفوا. يعني هنا كما bon درتها في الماء، خليتها واحد السويعه le temps تطلق روحها، تنحي هذاك كيما نقولوا تطلق روحها bien comme il faut. وهنا واش قطعت البصل، طوماطيش وكانيت حشيش مقطفه. Normalement هي طيب، يعني كاين en vérité يعني لوبيا صفصاص يعني صح طيب باللحم الله الله، ولا كان يديرها بالدجاج. انا ما كان عندي ni لحم ni الدجاج، صبت يعني la dinde hachée، درتهم des petites boulettes. ودوك تشوفوا ديك الوخده اللي درتها، هي normalement نخليها vers la fin parce que على بالكم ماشي باش تلغي البنه برك. Voilà، انا حطيتها هي الاولانية، قليتها باش حطيت يعني البصل. هاي الغلطة اللي درتها، لكن معليش، يعني كل واحد و من داك نغلطو من داك ما نغلطوش، راكو تعرفوا كيفاش. زدت لها كيما كنتو تشوفوا هنا، درت لها التوابل كامل، الثوم، تانيك حطيت تانيك كيما نقولوا طوماطيش تاع باطا، كاينين تاني كيف كيف. قاعدة شغل نقليها باش نمرق. هايديك بالنسبة للتوابل كيما تعرفوا كامل، درت الكمون، فلفل الكحل، العكري، هذا ما كان، هذا واش درت. ومن بعد كي شفتهم تقلاو bien comme il faut، حطيت اللوبيا صفصاص تاعنا، حطيتها داخل وقاعدة نخلط فيها bien هكذا، خلطتها كاع مع كل المكونات. Malheureusement la viande hachée هذيك، la dinde hachée plutôt، اللي حطيتها شغل لصقت لي. هاي شغل صراو لي، كان حبيبات سلكو، كان حبيبات راحوا في 60 داهيه. Voilà، heureusement درت حبيبات، ما درت juste على البنه، هذه هي. وهنا كيما راكم تشوفوا كي مرقت الله الله، حطيت فلفل قناوه وفلفل حار حار، يعني تجي هي حارة الله الله. Voilà، اللي عنده la grippe هذه مليحة الله الله في الشتاء، وقت البرد، وقت تخرج يعني من اروع ما يكون. هنا كما راكم تشوفوا كانت هنا راهي طابت، خرجت نقول لكم واحد البنه وواحد الريحة لا توصف صراحة. شوفوا لي كيفاش خرجت لي ما شاء الله، يعني طابت يعني الله يبارك. ونقول لكم فرجه ممتعة، ما تنساوش يعني تدعمونا وديرنا des likes وتبارطاجيو الفيديو، تعليق شباب، هذه هي. وربي يحفظكم ويعطيكم ما تتمناو. هاد الوصفة حبيت نشاركها معكم وقلت يعني pourquoi pas الانسان يبدل شوية، كو تعرفوا. Voilà، وشهيه طيبة للجميع.